البنات ما تخرجوش حتى تكملوا الفيديو، راه فيه بيجامات زوينين والتفاصيل والشرح مبسط جدا. السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا على خير وبخير. نشارك معكم تشكيله ديال هاد البيجامات. نتمنى التصوير يكون واضح يا البنات. هذا الكميمات بلاستيك، الفصاله يا سلام يا سلام، كتجي ناضيه وسهلة كسيوه الخروج، ب col هكا croisé، يعني بحال col V وهو croisé هكا كيجي يا سلام. هذه يا البنات عباية بالثوب ديال الخيط على الذوق ديال مولاتو، بالسلسلة وعاديه، كتجي زوينة وخفيفة وبلاستيك حتى هي في الكمام والجويبات. هذه يا البنات كسيوه عصرية، كلوش من التحت، كتجي بحال الا فيها العقاد وهي راها مسدودة ما محلولاش، انما عقاد غير ديكور. يلا فيها فتيحه ديال ال col ولاستيك في الكمام حتى هي. هذه كسوه حتى هي ديال الدار، غزاله مبرده والثوب يا سلام، المطروز جا زوين هذا العام. حتى هي الكميمات ديالها مطلوقين وكلوش من التحت، فيها les plis من التحت، ودوك التوشيات اللي في ال col عطاوها جمالية اكثر اكثر. زوينة على حسب الذوق ديال مولاتها. هذا كريب روزا تيجي يا سلام، جليلبات وقميمسات وقميجات وسميجات وكلشي حتى هي، وضفت لها هاد العقيدات يا سلام على الذوق ديال مولاتها. هذه كسوه بيجاما ديال الدار حتى هي كريب روزا، بداك السينتا عطاتها جمالية اكثر في اللون ديال الكرونه، وداك اللون جا معاه واتاه، فيها ديك الفرفاره في الكمام وفي التحت، جات يا سلام كسوه رائعة وخفيفة وجات فنه يا البنات. بقاتنا الكسوة الموالية اللي هذه ديال النمر، حتى هي درت لها نص طوق فيه صديفات والكميمات مطلوقين، لكن الجلايل فتحات في الجناب ودايرين بحال شكل القميجه، عنده فتيحات دايرين بيضاويين وفتيحات في الجناب الا فهمتوني بحال شكل القميجه. هذه بيجامه ديال الدار فيها دوك الفرفارات في الكمام وفي الجلايل لتحت، وديك الفتيحه في ال col عطاتها جمالية اكثر على حسب الراسيدوز. هذا كريب البنات، هذا عفوا ماشي كريب، خيط ديال الملحف، هذا الخيط ديال الملحف على حسب الذوق ديال مولاتها. بغاتها بيجامه ديال الدار مبرده وزوينه، هي هذه بالصحة والراحة ليك اختي. وضفت لها دوك النجيمات دورتهم لها على ال col وعلى الكميمات، حوجات زوينة. هذه كسوه اخرى عصرية ديال الخروج، جات على شكل قميجه، col officier، الفتيحه في الجناب حتى هما دايرين بحال شكل قميجه، والباندا في الكم عطاتها يا سلام جمالية. جات زوينة، توب رومي خيط لكن يا سلام التوب ديال برا ماشي ديال هنا. الله يعمرها سلعه، التوب واعر واعر واقف زوين، يعني لبسه دايزها الكلام. هذه بيجامه ديال الدار بالخيط، laine ماشي خيط عفوا، هذا laine. التوب واقف زوين بالفرفاره الفوق وفي التحت، وال col فيه ديك الفتيحه كما شفتوا. هذا بيجامه ديال الدار خفيفة رخيصة يا البنات، هذا التوب ديال الملحف وفيه اللوينات بزاف والثمن مناسب، يعني بيجامه عادية واسعة من التحت، جات cloche col داير عادي، الكميمات مطلوقين، يعني فيه اللوينات اللي بغيتو، فيه اللوينات تبارك الله ما شاء الله. هاد العام كاينين اللوينات في الملاحف كاملين، واللي بغات شي حاجة مرحبا تواصل معايا تحت ال commentaire مرحبا. كاين الرخيص وكاين الغالي، كل حاجة وثمنها. هذه بيجامه حتى هي اخت هذيك بحالها، نفس الزواقه ونفس الثوب، اللون اللي كيختلف والثوب بحال بحال، حتى هي col داير وكميمات مطلوقين وهابطه حتى لتحت دايرة. هادي كسوه simple يلا فيها شوية V، col V، والكميمات مطلوقين وهابطه كاملة مطلوقه، ما مفتوح، ما فيها فتحي، ما فيها كلوش، ما فيها حتى شي حاجة. جات سهلة وزوينه وحلوه على مزينتها، على مزينتها كسوه. هاد الثوب هذا الزوين حتى هو الثوب ديالو الله يعمرها سلعه، خدمت فيه بزاف حيت كانوا فيه اللوينات بزاف. هاد اللوين هذا درت له هاد النجيمات في هاد اللون جاو هي سلام. هذا خيط حتى هو درت له ديك السفيفه والفتيحات في الجناب. هدايا البنات جا بحال القميص وراه غير الثوب ديال الخيط، راه جا بحال القفطان، جا هماوي ديال الدار فن. هذا النمر ثوب رومي ديال برا ماشي ديال المغرب، ودرت له ديك السينته في داك ال noir جاتو يا سلام زوين حتى هو بحال شكل قميص، فتيحات في الجناب والكميمات عاديين وال col هكاك. هذا كيمينو بالسروال ديالو عادي على حسب الذوق ديال مولاتو، هذا خدمته على حسب الذوق ديال مولاتو. هنا كاينين حويجات اللي انا مخيطاهم كنبيعهم، وكاينين حويجات اللي ديال ماليهم. هاد كيمينو ديال مولاتو وهادي ديال مولاتو، كيجيبوا لي الثوب وكنخيط. هاديك سوا هابطة والفتيحات في الجناب دايرين بيضاويين والكميمات فيهم لاستيك. ونتلاقاو البنات فيديو جديد، نتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم.